الله أكبر يا إخوان، حنا بنزور شايب وزوجته في هالبيت. خلنا نطق الباب بس نستأذن. يا أهل الله، السلام عليكم. الله يا إخوان، ودعوا هذا المكان ولم يبقى فيه أحد، وغادروا هذه الدنيا. مثل ما تشوفون كانوا يسولفون، كانوا يجلسون، كانوا يجتمعون. الآن وش يتمنى واحد منهم؟ يتمنى يا إخوان إنه لو رجع مو عشان يسكن ولا يسولف، عشان يتصدق. لذا قال الله: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. لذا أنا جايب لكم وقف في داخل حد الحرم. تدخل تطبيق الراجحي ثم تحويل ثم جمعية خيرية ثم تكتب في البحث تندحة بالتاء المربوطة، ستجد جمعية الدعوة والإرشاد توعية الجاليات بتندحة، ثم ستجد حساب الأوقاف، ساهم فيه وأنا ساهمت عن كل من نشر المقطع.